تسد باب راه كيتحالو بيبان كيبقى غلاب لي معايا ما عرفش شنو جاهم نساهم يطاعو الزيناهم حينا قالي جمعنا معاهم عمارة وحدة أبشوي لك أبشوي لك أفضل أمانة لك أفضل تابق مليونية وغسيها رافعي فقا سنت شوش نشي تشي الزمرة باش خرجوا لي بغي يموت الو رافيع الصغيور بلا ما تبقى تقلب عليا الا بغيتيني غتلقاني في البلاصه فين عطيت باك الفلوس واش كتسمع وبلا ما تعطل عليا صافي صافي واجده وين كلشي قادي شي بغيت نسولك شنو سميتك يلا صافي نتحركوا ياك سولتك وقيلة كل حاجة كتجي في وقتك تكون زوينة ولا لا مشينا انا ما غاديش نمشي معاك علاش زعيم انا ما غاديش نقد عليه انت ما بقى لينا والو هذه رجولتك ولا انت ديما ديعاتك كتصل مع الناس سل ديك النقطه النهائيه في الاخر كتهرب زعيم كون قديش عليك وقتها 20 عام هادي دابا واش مسموح لي نمشي بحالاتي هدرت الواجب وجيت عندكم ما كنا مشيت ديك الساعه اوكي واخا سير الله يسخر مشي ويلان لا ما غاداش كيفاش ما غاداش ايلان ما بغيتش قلت لك غتمشي معايا يعني غتمشي قلت لك ما غاداش إلهام قلت لك غتمشي ما تعرفش شنو قصتك مع هذا بالضبط ماضي وعلاش ما بغيتش تمشي معاه بغيت نبقى معاك علاش كنبغيك من اين مشى هادشي؟ أول نهار شتك فيه مزيان كيبان لي هادشي غنكمل ورا راسي أنا تما نقدر كاع نريسكي بالدرية اللي كتبغيني يا نموتو بجوج يا نبقاو بجوج مزيان واخا ملي نوصلو تما نعطيك خطة صافي يلا نتحرك بلاتي ما قلتيش ليا سميتك الا مت وانا ما عارفاش واش ضروري باش تعرفي سميتي بغيت نعرف واخا سميتي اسلام سميتك زوينة عرفتيها دابا ياك مشيو
اسمعي لها من هنا لساعة إلى ما خرجش خذي ديك الفلوس وسيري هربي فاهمنا؟ من الساعة إلى ما جيتيش غتلقاني حداك. سمعي شنو كنقول لك إلها؟ من هنا لساعة إلى ما خرجت سيري. ولكن ما بلا ما كاين لا ولكن لا شي حاجة أخرى. من هنا لساعة إلى ما خرجت سيري. تفاهمنا؟ يلا نمشي. عرفت باللي انت اللي قتلتي اقصى واللوكي وما خفتيش جايب رجلك للموت ولكن كاين فرق انت غير سمعتي اما انت راه خليتيني بعيني نشوف خويا اللي كيموت ولي خوك ما خو حد انا عود الخيرية واخا ماشي مشكل عرفناك ود الخيري تشرف ولكن ما درتيش حساب ديك السيده اللي كانت ردعات من لقاتك حدا الطوار ديال الزبل هادشي كامل ضربتي بالزير يقولوا بابا ماشي خوك ماشي شقيقك لكن كان على الاقل دير وجه ديك السيده ولا حيت في اللعب ديال الصغار تقابلك عينك صافي حقتيني أمي هي شنو دمت؟ جات تسلفات من عندك شي حاجة؟ مع أنني أنا وياك عارفين بزاف الحوايج اللي جدها كانت عطاتك أكثر من النص في الورد ديالها وعطاتك بزاف الحوايج يعني كان بإمكانك تعطي الوالد فلوس بلا ما تسلف صدرتي أنت في الأخر صيفطتي جوج ديال الكلاب باش يخليوني انا يشي ما تبقاش تفكرني في هذاك الشيء يلا قتلوه باش متاكد من هاد القضيه ديال قتلوه فاش كتسناو عاود جرب عاود قتلوه سير بيها صاحبي ما عنديش الوقت يلا قتلوه الكلام قتلوه كيف كنت احساسه انت يا دابا بوح معاك للي يعاونك معاك للي يجي مني كل شيء ضاع عليا ياك هضروا الكلام صافي نسيتو انا اللي كنت كنوكلكم ونشربكم نسيتو هضروا اش كنتي كتوكلهم الحرام واش كتحب بلي انا ما عرفتش منين كنتي كتجيب الفلوس كازينوات قمار نصب على هذا قتل هذا حيد رزق هذا اصلا انت ديما كرشك كبير واش عمرك حاولت تقلب على الدفء العائلي اللي كيقلبوا عليه بزاف مي شي كامل انا ما كيهمنيش وانا ما ضريتيني بوالو ما قصيني بوالو لا حبيبه ديالي الدراري صغيورين خاصهم يديروها خطر عليك بسم الله فين بغيتي نمشي مع حبيبه عند دريم فيلاج تعال نديك لدريم فيلاج كنت باغا نقول لك ماكدو الساعه ملي اختاريتي في دريم فيلاج نديك لا ملي نكبر وليدي انا وباباك بغيت اي واحد تعدى علينا ملي تكبر تكون راجل وترد لينا حقنا تخافيش اما الله يرضي عليك يا وليدي كون راجل بحال باباك واه واه عليك يلا زيد حبيبه نتحركوا
عطوا لي والديا ساليت معاها. غير تفكر غير خوكم هادشي اللي جينا ندوزو. كلاب المهم خليتك تحس بداكشي اللي حسيت. كنضل بلي مهمتي انا سالات هنا اللي بالك ديك الساعه ديال شي سنة خدم قاكسي منا قلت العيب ندير بالي من اللي جا موراك مبقيت انتي اختف خيالي بحال في قمورا بابي عيني فوزل انتي عيني كفل امور في قلبي ماما بوحدة اللي غنقول لها تي امو بزاف ديتهم قلبي في الاخر باعوني فابور خليتهم يدوزوا اللولين حيت لفهم دابور هالهلا لا قلبي I'm a dancer now.